خوتي خواتاتي العزاز، عندنا جوج د المواضيع. عندنا سعيد عويطه تشرد من وحده قريبه ليه، وفي التالي ولا عند باه اللي باه هي gardien ديال الطوموبيلات الكبده. عندنا معاه الموضوع الاخر اخوتي، تادله ولا قصبه حرطان في النواحي اكادير، واحد 70 مليون اش يديروا بها الشفاره؟ الناس حصلوا في يديها بصله. اخوتي خواتاتي العزاز، باش نبداو بالشفاره اللي سرقوا 70 مليون من هذيك الدار وبقاو كيرميوها على الناس باش يتلاهاو وهما يهربوا من الباب الاخر. ولا نعاودوا على السعيد عويطه اللي عرف المغرب في الثمانينات. السلام عليكم بعدا، السلام عليكم خوتي المغاربة فين ما كانوا، في داخل الوطن وخارج الوطن. لاباس على الوالدين، باس على الوالدين. خوتي خواتاتي العزاز، السعيد عويطه كان اخوتي تزوج مرتو، عنده معاها شي 3 ديال الوليدات، بنات كبار والوليد. سعيد عويطه كتقول له ودي مرتو كتب لي اللي ورثو فينا باك. كتب لها سعيد عويطه المشاريع، شوف اللي تيكتب لمرتو. مرت سعيد عويطه من كتب لها تغيرات، كتقول له ما تمشيش معايا للبنكه، ما تمشيش معايا للمشاريع، غتدير ما بغا. من تيهضر تتقمعو. انا قلت انت ما بغيتيش تسكت. وصاحبو اللي كان جابو له هو مدير الاعمال صدق تزوجها له. وصدق عويطه تشرد اللي كان بطل العالم. دابا عويطه راه مع باه اللي كا باه gardien ديال المواتر وعساس ديال الطوموبيلات، ولا مع عويطه تا هو تيقابل العسا مع باه. شوفوا الوقت، ما تثقوش بالوقت. والرابح من المراة والخاسر من المراة. وبلا ما نوصيكم الخبار في راسكم خوتي خواتاتي العزاز، هذوك اللصوص اللي دخلوا لتادله مدينة اكادير، لقاو الاشاعات واحد الدار مسدودة مولاها كان تيدير عنده الفلوس. هذيك الدار ها شحال فيها الفلوس، مولاها ما كانش يدير فلوس للبنكه. لقات واحد الاشاعة، دخلوا واحد 3 د اللصوص، دخلوا لهذيك الدار اللي في تادله النواحي اكادير. دخلوا لقاو خنشات الفلوس 70 مليون. من دخلوا جاو صحاب تادله، شفار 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 شفار، راكم عارفين متطيح البقرة سيقوا ودناوها. لقاو الناس شفار، كلشي كيشوف الدار. الشفاره من كيطلوا كيتخلعوا تيوليو، غوتوا للبوليس، غوتوا les gendarmes، غوتوا الخيمة. قالوا اش نديرو ما نديرو، قالوا غادي نفرقوا عليهم 8 المليون انشتوها، هما يبقاو يتخاطفوا وغادا تنوض الفوضى، وشي يقول ديالي شي، وحنا نخرجوا من الباب الاخر. فعلا هذاك الشيء اللي داروا، واحد بقى كيزوق الفلوس من هاد الجهة، واحد ناض تيزوق الفلوس من هاد الجهة، ناض الاخر تيقول له ديالي، الاخر تيقول له ديالي، وناضت باط باط باط. يا الناس كنتو باغيين تبلغوا على الجريمة والشخص في خطر، وليتو شاكين في الجريمة. وكما رصدنا عقابتكم، هما الوصول زرفوكم طمع طاعون. كنتو باغيين تغيروا المنكر، زدتو على المنكر، طمعوكم، بينوا لكم واش نتوما بصح باغيين تقبطوا الشفاره ولا نتوما باغيين ديروا لهم الفلوس. لقاوكم باغيين ديروا الفلوس، واخا صوتوا لكم 8 المليون هداو، لقطوها وعطيوها لمولاها، ردوا لمولاها، راه حرام عليكم وكتصليو. داروا لهم الشفاره، رماو عليهم 8 المليون، كلها كيرمي من جهة، خلاو كاينه في هذيك الدار جوج البيبان، خلاو الباب اللي من لهيه، هما مشاو على ظهر الحيط باش الناس كلها دارت رصاص وغادي يتقبطوا الرصاص، فهمتيني؟ شوفوا ردوا لنا فلوسهم. التبذير حرام، الامتلاس حرام، والحاجة لقيتيها وبان مولاها حرام، ولقيتيها وما بانش مولاها 7 ايام كتبقى عندك، لا ما بقاتش في هذيك 7 ايام ما بانش مولاها عاد حلال. كاين احسن من الحلال رسول الله، وصفي تشرب والمعقول اللي تيدوم. باي باي الوالدين، ودا حياتي ولا باس الوالدين كاين.